السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الكرام، أهلا وسهلا بكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي كنتمنى يلقاكم بصحة وعافية وأحوال تامة، وبطبيعة الحال مع آخر الأخبار وآخر المستجدات. إخواني أخواتي، اليوم غادي نتكلموا على تحالف عسكري مغربي أمريكي، كذلك غادي نشوفوا سفير جديد أمريكي بالمملكة المغربية، وغادي نشوفوا كيفاش ناشط ومتحمس أنه يمثل الدولة ديالو في بلد المغرب، اللي عندها بطبيعة الحال دلالات كبيرة. بقاو معايا الإخوان شوفوا التفاصيل ديال هذا الموضوع. دائما كنتمنى منكم أنكم تدعمونا بالضغط على زر إعجاب، كذلك بالبارتاج والاشتراك، لأن القناة راها كتعرفوا واحد السقطة غير مسبوقة. كنتمنى منكم الإخوان أنكم تدعموا هذه القناة إلى فعلا عجبكم المحتوى، ودائما تحت شعار الله الوطن الملك والصحراء مغربية. الصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه، ولا عزاء للحاقدين، وعاش المغرب لا عاش من خانه ولا غالب إلا الله. على بركة الله غادي ندخلوا صلب الموضوع. اللجنة الاستشارية المغربية الأمريكية الدفاعية، أولا في 2004 المغرب خدا وضعية متقدمة في الناتو، وضعية اللي كتسبق عاد كتولي عضو. يعني الناتو حاجة أخرى، ماشي ضروري تكون عندك جغرافيا يعني قريبة للناتو، وإنما هي منظمة عندها عقلية مرنة متغيرة، ما عندهاش علاقة بالجغرافيا. كل 10 سنوات كتبدل الاستراتيجية الدفاعية ديالها. علاش؟ حيت العالم دائما فيه تحديات جديدة. مثلا كتلة خارج الناتو وصلت لواحد السلاح جديد، كتجي الناتو ضروري خصها دير واحد الاجتماع باش يختاروا مضاد لهذا السلاح. هنا الوضعيه المتقدمه ديال المغرب، وعلى ضوءها دخل المغرب في هذه الاتفاقيه ديال 10 سنوات اللي كتبدا من 2020 حتى 2030. تحالف متقدم جدا، فيه الامداد بالسلاح، فيه التدريب، فيه التكنولوجيا، فيه المناورات، وبطبيعه الحال القطاع ديال الغيار. واهم حاجه ان الوضعيه المتقدمه اللي تعطات للمغرب كتعطيه الحق انه يحط يديه على اسلحه متطوره جدا. الا ما عندكش هذه الوضعيه ما تقدرش انك تشري سلاح وما ديرش مناورات وتدير تدريبات ديال هاد الدول المتقدمه، يعني ما عندكش الحق فيهم. وفي ظل هاد التهديدات اللي كاينين حاليا في شمال افريقيا بسبب يعني ايران والتحالف ديال ايران مع الجزائر، وكذلك القاعده الروسيه المتواجده بوهران، وتسليح البوليزاريو ودخول حزب الله، هاد الشيء خلى الجنرال فاروق بالخير يمشي لواشنطن ويتلاقى مع مسؤولين كبار في الولايات المتحده الامريكيه، اكبر حليف للمملكه المغربيه الشريفه، واللي كيتطرق مع كبار الجيش الامريكي لدعم ايران لميليشيات المرتزقه ديال بوليزاريو، ولمواجهه المغرب في المحيط ديالو اي في المنطقه ديالو. المغرب ومن خلال السفير السيد عمر هلال حضر، واليوم كاين التنفيذ. وكما قال السيد عمر هلال، نشوف غير ولو طائره واحده من الدرون غادي نجتاحوا المنطقه العازله. وراه بدا يعني ايران في التهديدات ديالهم، لان اليوم كيهددوا بالهجوم على المنشآت حيويه داخل المملكه المغربيه. بطبيعه الحال حنا عندنا واحد الثقه كامله بالجيش المغربي ديالنا وبالقوات المسلحه الملكيه، اللي بطبيعه الحال قادره انها تحمي المغاربه وتحمي التراب المغربي، وهذا الشيء لا شك فيه. ولكن اليوم اخواني اخواتي كاين تغيير. شكون هو التغيير اللي كاين؟ هو ان الميليشيات ديال بوليزاريو كيهددوا المملكه المغربيه وكيقولوا باللي تسلموا مسيرات من ايران. وكانوا خرجوا بزاف ديال التصاريح، اللي بهاد التصاريح ورطوا حتى بلاد الكبرنات معهم، قالوا بلي الجزائر هي اللي غادي تقتني لهم هاد المسيرات. هذا الامر اللي اثار العديد من التساؤلات الاستراتيجيه. علاش؟ لان الاخوان هاد البوليزاريو واللي كتدعمها ايران كيدعمها حزب الله، كتدعمها بلاد الكبرانات او الجزائر. اذا اليوم كنهضروا على واحد الجبهه مسلحه عسكريه لضرب وزعزعه الامن والاستقرار ديال المنطقه، يعني منطقه شمال افريقيا ككل. اليوم ما كنتكلموش غير على المغرب، ولكن كنتكلموا على المغرب والجيران ديال المغرب. وبالتالي المغرب عنده كل الحق وكل الصلاحيه انه يدافع على الوحده الترابيه ديالو ويدافع على بلاده. وغادي نسميوه صراع في شمال افريقيا، والغرض ديال هذا الصراع هو زعزعه استقرار الدول المجاوره، يعني غير زعزعه الاستقرار ديال المملكه المغربيه، وانما زعزعه المنطقه ديال شمال افريقيا ككل. اليوم المغرب راه ما كيهضرش لا مع الجزائر ولا مع اللقيطه ديالها اللي هي البوليزاريو، لان بطبيعه الحال عارف الاهداف ديالهم. ولكن اليوم كيحضر المنتظم الدولي من خلال السفير الدائم لدى الامم المتحده، قال لهم ما تجيوش اليوم وتلوموا المغرب، لان المغرب الى تصرف غادي يتصرف بطريقه اللي خصو يتصرف بها. اليوم الجنرال المفتش العام للقوات المسلحه الملكيه قائد المنطقه الجنوبيه مشى دار واحد الاجتماعات يعني موسعه مع كبار ديال القادات الجيش الامريكي، من بينهم كان كاتب الدفاع. هضروا على التحديات اللي ينبغي مواجهتها في شمال افريقيا ومنطقه ديال الساحل والصحراء، حيث
الوضع الأمني أكثر إثارة للفاعلين من خارج المنطقة، والتعامل ديالهم مع الحركات الانفصالية في إشارة بطبيعة الحال للميليشيات الإرهابية الانفصالية، وكيقصد هنا تزويد الميليشيات البوليزاريو بمسيرات محلية الصنع بتصريح من القادة ديال البوليزاريو، وكذلك تدريب عناصرها على صواريخ مضادة للطائرات. وأبرز في هذا الصدد أن المملكة المغربية تظل مصممة على مواجهة التهديدات المختلفة والتي تخيم على محيطها من خلال تعزيز تحالفها وقدرتها العملياتية بهدف رئيسي وهو ضمان الدفاع عن وحدتنا الترابية وأمن حدودنا. المغرب بطبيعة الحال ما كيهددش، ولكن المغرب من حقه أنه يحمي بلاده، يحمي وحدة الترابية ديالو، يحمي ترابه. هاد الشيء علاش هاد التحذيرات ديال المملكة المغربية كانت واضحة وكانت باينة. في المغرب حضر فقط السكان ديال المنطقة ديال شمال إفريقيا، وبالتالي هاد التهديد لا يطال المملكة المغربية وحدها، لأن زعزعة الاستقرار غادي تزعزع المنطقة ككل، شمال إفريقيا ككل. أما الآن إخواني أخواتي غادي نشوفوا تعيين سفير جديد بالمملكة المغربية. أول حاجة سفير دولة عظمى اللي غادي تشوفوا معايا، سفير متشوق وفرحان وناشط ومتحمس أنه غادي يمثل الدولة ديالو في بلاد أو في دولة المغرب. هذه عندها بزاف ديال الدلالات وكتبين القيمة ديال المملكة المغربية. هذا السفير هو أقرب صديق لوزير الخارجية الأمريكي، وهذا الشيء إلا كيبين لنا على الصداقة وعلى أن أمريكا كتأكد على الحلفاء ديالها أو على أنها حليفة موثوق فيها، وأنها كتبين على أن المغرب وأمريكا عندهم تاريخ مشترك وصداقة مشتركة عكس فرنسا. أمريكا إخواني أخواتي نهار اعترفت بسيادة المغرب على كل ترابه، فأمريكا تعتبر المغرب نقطة استراتيجية ونقطة ارتكاز، يعني كتحط المصالح ديالها في المغرب. وفي هذا الإطار جاء التعيين ديال السفير الأمريكي اللي كيبان فرحان وناشط ومتحمس أنه كيمثل الدولة ديالو في المغرب. نخليكم الإخوان مع الفيديو، وما تنساوش أنكم تدعمونا بالضغط على زر إعجاب، كذلك بالتعاليق الإيجابية. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ أنا سميتي بنيت تالوار. أنا فرحان بزاف باش نجي المغرب إن شاء الله. Very soon, I will have the honor of beginning my service as the United States Ambassador to the Kingdom of Morocco. America's friendship with Morocco began during the earliest days of our country, when Morocco became the very first country to recognize American independence. I look forward to building on that legacy. For nearly 3 decades, I've been a close advisor to President Biden. إن الصحراء صحراؤنا، لم نغتصبها اغتصابا ولم نستلبها استلابا، وإنما هي جزء من وطننا كان محتلا فخلصناه ومقيدا فأطلقناه. إننا نعد كل اعتداء يخل بأمن وطننا وسلامته